الحاجة اللي ملهاش جسم بس ليها 12 اسم؟ حاجه ملهاش جسم بس لها 12 اسم. سهلة قوي دي. حاجة ملهاش جسم بس ليها 12 اسم. دي حاجه عباره عن ايه يعني؟ انت اسمك ايه مثلا؟ محمد. ماشي يا محمد يا فاطر. انت مثلا اسمك محمد، ممكن حد يقول لك يا حماده يا ماده اسمي يا بوبو. يا بوبو يا مش عارف ايه، يا بوبو يا فاطر. بس انا ليا اسم وليا جسم. هي بقى الحاجه دي ملهاش جسم بس ليها 12 اسم وبنردد اسمائها على طول يا فاطر. انت انا همسكك بص. حاجه ليها جسم وليها 12 اسم. حاجه ملهاش وليها جسم 12 اسم. بس ليها 12 اسم. عباره عن ايه يعني؟ حاجه موجوده معانا عربيه. على طول. طب ايه نوع العربيه معلش؟ ما هي العربيه تعتبر